The doctor whom you met, الطبيب الذي التقيته is your friend، هو الصديق ديالك is your friend. اوكي هنايا ما يمكنش نقول هو، علاش؟ لان ما كاينش verb مباشره، ما كاينش who met، لا كاين you met، كاين subject verb. هنا عندنا verb، عندنا فعل، لكن هنا عندنا الفاعل والفعل. For example, the doctor whom Samira met, whom John met, whom I met, whom they met, whom he met. So we have a subject here and a verb. So here we cannot, it's impossible to use who or whose. مزيان؟ So نعود وعيد. بالنسبة له خص يكون بعدها verb وقبل منها person. بالنسبة له خص يكون قبل منها شخص ولكن بعدها واحد الشخص آخر اللي عنده علاقة عائلية بهذا الشخص. بالنسبة هذا بالنسبة لهم خص يكون واحد الشخص هنا doctor or person or engineer or whatever or father or mother، ولكن يكون بعدهم واحد subject and verb، كتكون علاقة بين هاد الجوج، يعني شي حاجة شي حدث وقع بين هاد الشخصين. So بالنسبة which، قبل ما نشوف which غنشوف whose. قلنا whose خص يكون شخص وخص يكون حتى شيء، ممكن يكون شيء. هنا كاينه الملكية، هنا كتكون ملكية، شرحناها قبل. I bought the tablet whose applications، اشتريت التابلت اللي لي زابليكاسيون ديالها هي. Or I bought the car whose windows، اشتريت السيارة اللي النوافذ ديالها. Or I bought the house whose windows، اشتريت المنزل اللي النوافذ ديالو. هنا ملكية. Okay you know. ولا تنقولوا the man، الرجل whose car، للسيارة ديالو the man whose car، يعني ديما تتكون الملكية the man whose house، للمنزل ديالو. So ديما هنا نتكلم عن الملكية. نذهب إلى which، نمشيو لwhich. I bought a cell phone which has internet access. بالنسبة لwhich هنا خص يكون شيء، we need a thing. اوكي راه حتى هنا كاين شيء، ولكن هنايا عندنا ملكية. اوكي ولكن هنا عندنا شيء، هنا هاد الشيء كيتم الوصف ديالو we describe the thing which has internet access. شنو هو اللي عنده internet access، ولوج الانترنت؟ هو السيل فون. دونك هنا كيكون وصف ديال هذاك الشيء. هنايا ما كاينش وصف ديال تابلت، لا هنا تنتكلموا على الابليكيشنز ديال التابلت، ابليكيشنز ديال whose، ديال التابلت. اوكي تابلت اللي لي زابليكاسيون ديالها are helpful، مساعد. اوكي سو في هذه الحاله كنستعملوا which ولا كنستعملوا whose. بالنسبه لwhich خصها توصف لنا الشيء ماشي شخص، الشيء يجب ان تصف لنا شيئا. I bought a cell phone which has internet access. So there is the restaurant where I ate last night. This is the hotel where we stayed or the hotel where we stayed is luxurious. Sorry, we should correct this. Okay so هنا الفندق الذي نزلنا به the hotel where we stayed is luxurious. Okay الفندق الذي نزلنا به هو يعني ثمين جدا is luxurious. Okay فاخر جدا، نقول فاخر جدا luxurious. Okay luxueux. So هنايا there is the restaurant where I ate last night. where هنا restaurant كتعود where تعود على المطعم، هنايا where تعود على الفندق. ولكن ملاحظة، لاحظوا معي هنا pay attention please to this is the hotel which has 5 stars. هذا هو الفندق الذي لديه 5 نجوم. so هنا إلا يكون وصف ديال هذا الهوتيل كندخلوه في الأشياء، ما يمكنش نستعملوا where هنا. لماذا لا يمكن أن نستعمل where؟ لأن عندنا وصف ديال هذا الهوتيل ديال الفندق، هوتيل الذي لديه 5 نجوم. باش نسهلها عليكم لتسهيل ذلك هنا where هذه تعود على المكان عندما يكون هناك subject verb. كذلك هنايا عندما يكون هناك وصف لذلك المكان. For example this is the house، هذا هو المنزل which contains الذي يحتوي على for example 5 rooms which contains 5 rooms الذي يحتوي على 5 غرف. اوكي سو يمكن لنا نكتبوا المثال هنايا، نقول مثلا this is the house، هذا هو المنزل which contains الذي يحتوي على which contains 5 rooms.
Okay, so هنا نقول we say this is the hotel which contains 5 rooms. هذا this is the house. هذا هو المنزل الذي يحتوي. هنا which تعود على المنزل. It is a place هو مكان. Yes, ولكن which هنا تصف لنا المكان. يحتوي على 5 غرف. ماشي مثلا لا نقول this is the house where we stayed التي نزلنا فيها. بحال هنا مثل هنا the hotel where we stayed is luxurious. الفندق الذي نزلنا به هو فاخر جدا. هنايا نزلنا به حنايا، ولكن هنا يتم وصف المكان. So this is the house which contains التي تحتوي على 5 غرف. غالبا في الامتحان الوطني لا يعطون هذا الإشكال، وإنما إذا أعطوا مكان يعطون they give you a place. They ask you to write where here so that it can refer لكي تعود على كلمة على المكان. Okay? So هذا بالنسبة للكلمات الموصولة أو الأسماء الموصولة. الآن نمر إلى تمرين لكي نقوم جيدا بفهم هذه الأسماء الموصولة to understand relative pronouns clearly and deeply. So باش نفهموها مزيان. So هنا عندنا سؤال. هنا يطلبون منكم في الامتحان الوطني بأن تملأوا هذا الفراغ بالأسماء الموصولة. Okay? You have to fill in the blanks with the appropriate relative pronoun here. So here you have to understand the sentence first. يجب أن نفهم الجملة جيدا ثم نقوم بدراسة الجملة وعندها نقوم بوضع الاسم الموصول المناسب. هنا عندنا في الجملة الأولى in the first sentence we spent 2 days in Berlin. We took a walking tour of the city. So هنا we spent قضينا يومين in Berlin. We took a walking tour يعني قمنا بجولة، الجولة فيها مشي للمدينة. Okay, we spent 2 days in Berlin. Berlin, we know that Berlin is a city. Berlin هي مدينة. So هنا place. Okay. هنا بالنسبة للمكان نستعمل where. هذا شيء واضح جدا. نستعمل where. غتقولي سوف تقولون يعني شرحت لنا من قبل وقلت بأن ممكن أن نستعمل which بالنسبة للمكان. نعم، ولكن هنا ما كاينش وصف ديال Berlin. ما تنقولوش مثلا لا نقول Berlin which has 5 restaurants التي لديها 5 restaurants. لا، هنا where we took a walking tour هنا يعني فين درنا واحد الجولة أو قمنا بجولة. هنا ما كنوصفوش Berlin ولكن نقول ماذا فعلنا في هذا المكان. Okay, where we took a walking tour of the city. So هنا الجواب يكون ب where. So الجواب هو where. Okay. بالنسبة للجملة الثانية in the second sentence Edgar Allan Poe. Edgar Allan Poe هذا اسم كاتب. It's a person. Allan ها هو اسم ديال شخص. هنا نتحدث عن شخص. So بالنسبة للأشخاص يجب أن ننتبه. قلنا كاين 3 who, whose, whom. Okay. قلنا إذا كان هناك فعل مباشرة ماذا نستعمل who. يجب أن يكون هنا شخص person. We need a person here. عاد باش ثم نرى ماذا يوجد هنا بعد هذا الاسم الموصول. عندنا wrote is a verb الذي كتب. So غادي نستعمله هنا نقوم باستعمال who. Okay. هنا سوف نستعمل الاسم الموصول who. لماذا سوف نستعمل الاسم الموصول who؟ بكل بساطة لأنه عندنا person شخص هنا person شخص عندنا شخص وعندما يكون عندنا شخص وبعد الشخص كيكون عندنا verb هنا بعدها يكون عندنا فعل سو نستعمله نقوم باستعمال who. أوكي هو للأشخاص وهنا بعده هناك فعل. بالنسبة للجملة الثالثة I met a woman. انتبهوا هنا woman person بحال Edgar Allan Poe مثل Edgar Allan Poe. لكن ما هو الفرق؟ What is the difference؟ هنايا يجب أن نلاحظ خصنا نشوف شنو كاين هنا ماذا يوجد هنا. So هنا we have husband. حنا كنا شفنا من قبل ملي تكون واحد العلاقة ما بين شخص هنا وما بين شخص هنا علاقة عائلية husband هي الزوج father هي الأب etc. So وكيكون عندنا شخص هنايا لابد أن يجب أن نستعمل whose. So here we use whose. Okay. علاش لماذا استعملنا whose هنا؟ لأن عندنا شخص هنا person
we have a person and husband. husband هو الزوج يعني كاين علاقة عائلية. There is a family relationship. So I met a woman whose husband works for the government. اللي الزوج ديالها كيشتغل في الجوفرمنت. اوكي التقيت امرأة اللي الزوج ديالها يشتغل في الحكومة. نمشيو للجملة الموالية. We go to the next one. The next one, the employee won the award has been promoted. So هنا the employee اللي هو العامل الذي يشتغل في مكان ما. The employee, the employer هي المشغل. The employee هي العامل. Okay. The employee is a person. هو شخص. وعندنا هنا we have won. Okay. won يعني فعل فاز. won the award. قلنا مثل إدغار ألان بو عندما يكون لدينا شخص هنا ومباشرة عندنا هنا فعل. So يجب أن نستعمل we have to use who. So الجواب هنا the answer here is who. Okay. الجواب هو. علاش استعملنا؟ لماذا استعملناه هنا؟ لأن عندنا شخص هنا the employee and وعندنا هنا فعل مباشرة بعد هو. هنا مستحيل أن نستعمل whose لأن ما كاينش علاقة عائلية وما كاينش ملكية. ليس هناك ملكية. ولا يمكن أن نستعمل whom لأن ليس لدينا هنا subject verb يعني فاعل مع الفعل. ولكن عندنا مباشرة. عندنا هنا بعد هو ما عندناش فاعل وفعل. عندنا فعل مباشرة. وعندنا شخص هنا عندنا شخص. نمر إلى we go to the next one, to the next sentence. This is the book helped me understand English grammar. So هنا عندنا شيء the book. دونك بالنسبة للشيء شنو خصنا نقصيه هنايا؟ ماذا يجب أن نقصيه هنا؟ whose للأشخاص والأشياء كذلك. whose ممكن ما نقصيوهاش. whom and who نستعملها للأشخاص. whose نستعملها للأشخاص والأشياء. دونك هنا بقت عندي whose and which and where and when للزمن. So this is the book. عندنا هنا ماشي place ماشي مكان. إذا قصينا where ما عندناش زمن. إذا قصينا قمنا بإقصاء when وقمنا بإقصاء where. whom and who هادو للأشخاص قصيناهم. دونك بقات عندنا لدينا فقط which. دونك هنا يجب أن نستعمل which. أوكي. علاش؟ لأن عندنا شيء. أوكي. ممكن أن نستعمل whose هي للأشياء فقط. هي للأشياء كذلك. ولكن هنا عندنا helped me. شنو اللي ساعدني؟ the book. هنا عندنا وصف ديال الكتاب. ما عندناش the book whose papers للأوراق ديالو. the book whose papers. لا عندنا الكتاب اللي ساعدني. دونك ما كاينش ملكية هنا. سوف نقول هنا the book which لأن عندنا وصف ديال هذا الكتاب. مال هذا الكتاب؟ شنو المشكل ديال هذا الكتاب؟ the book which helped me. الكتاب الذي ساعدني. so هنا عندنا وصف ديال الكتاب. there is a description here which هنا كتوصف لنا الكتاب. ماله هذا الكتاب الذي يساعدني أن أفهم which helped me understand English grammar. نمر الجواب أو الجملة الموالية. we go to the next sentence. I am looking for a store I can buy organic vegetables. أنا أبحث عن store اللي هو مخزن. دونك مخزن مكان. it is a place. بالنسبة للبليس كنستعملوا where وقلنا أحيانا كنستعملوا which إلا كاين الوصف ديال هذا المكان. غنشوفوا هنايا. دونك قصينا كل شيء. قصينا who قصينا whose whom which ما قصيناهاش هي where. so بالنسبة when حتى هي قصيناها قمنا بإقصائها. دونك هنا غادي نستعمل واش where ولا which. هنا عندنا مكان اوتوماتيكيا نقول بأن يجب استعمال where. لكن يجب انتباه. I am looking for a store أبحث عن مخزن. I can buy فين يمكن لي نشري organic vegetables يعني خضر. اوكي. هنا عندنا where غادي نستعملوا where. علاش؟ لأن عندنا مكان وعندنا شنو غندير في هذا المكان. ما عندناش وصف ديال هذا المكان. اذا ملي كيكون عندي مكان وشنو غندير في هذا المكان استعملوا where. اذا كان عندي مكان والوصف ديال هذا المكان كنستعمل which. اوكي. سو هنا غنستعمل where. لماذا؟ لانني انا شنو غادي ندير. ماذا سافعله. انا ماذا سافعل في هذا المكان. اذا كنت سافعل شيئا في هذا المكان فيجب أن أستعمل where. إذا كان هذا المكان يوصف كان تم هناك وصف لهذا المكان أستعمل which. إذا في هذه الحالة يجب أن أستعمل I have to use where. Okay. I'm looking for a store where. أنا أبحث عن مخزن فين يمكن لي
هناك يمكن لي أن أشتري الخضار. So the secretary، نمشيو للمثال الموالي. The secretary I appointed is well qualified. هنا secretary هي شخص، ملي تيكون عندنا الأشخاص كنستعملو who، whose and whom، ثلاثة. whose نستعملها للملكية. هنا secretary I appointed ما كاينش ملكية، ما كاينش علاقة عائلية، دونك غادي نقصيوها. بقى لنا جوج who and whom. قلنا سابقا بأن who يجب أن يكون هناك فعل مباشر، مثلا يكون غير هذا appointed، يجب أن يكون فقط appointed. هنا عندنا الفاعل I and the verb appointed. So هناك شيء حدث بين الشخصين the secretary and I، ما بين الكاتبة أو الكاتب وأنا. So the secretary I appointed التي عينتها أو الذي عينته الكاتبة والكاتبة is well qualified، هو مؤهل جدا well qualified. So in this case في هذه الحالة يجب أن نستعملهم. لماذا يجب أن نستعملهم؟ لأن هم عندنا أولا عندنا شخص person اللي هي secretary، عندنا شخص هنا اوكي. أول شيء عندنا شخص، ما يمكنش نستعمله هوز، قلنا قبل ذلك لا يمكن نستعمله هوز لأن ما كاينش ملكية، ما كاينش علاقة عائلية، ولا يمكن أن نستعمله. لماذا لا يمكن نستعمله؟ لأن ما كاينش فعل مباشرة، يعني ما كاينش وصف ديال هذا الشخص. هنا the secretary ما تنوصفوهاش، ولكن تنقول أقول ماذا وقع لي مع هذا الكاتبة أو الكاتب. So the secretary whom I appointed التي عينتها أنا، قمت بتعيينها is well qualified، هي مؤهلة جدا. So في هذه الحالة استعملهم. علاش؟ لأن عندنا هنا ليس عندنا وصف لهذا الشخص، وعندنا هنا فاعل والفعل، ليس عندنا الفاعل أو الفعل هنا مباشرة، وعندنا هنا شخص we have a person. okay. So هذا كل ما يمكن قوله بالنسبة لي whom whose and who. بالنسبة لي who whose and whom يعني بالنسبة لي عفوا whom who and which. okay. هذه الثلاثة ممكن أن نعوضهم بالاسم الموصول. we can replace them with the relative pronoun that. يمكن لنا نعوضهم that who كتعني that، which كتعني that، whom كتعني that. so في الامتحان الوطني ما يمكنش يجمعوا لنا ما بين هاد الزوج who and that ولا which and that ولا whom and that. اوكي. إلا طلبوا منكم تستعملوا يا يطلبوا منكم that مع where and when and the other relative pronouns سيطلبون منكم، أو سيطلبون منكم مثلا هاد الثلاثة أو معهم where أو كذا لملء الفراغ. so ولكن هو ممكن أن أقول مثلا ممكن العودة إلى الأمثلة. مثلا هنا ممكن أن نقول here we can say here yesterday I met a man لقيت رجلا الذي هو. هنا ممكن نقول that works in the service. وبالنسبة لي which هنايا ممكن نقولوا I bought a cell phone that has internet access. وبالنسبة لي هم نقدر نقول هنا the doctor that I met or whom I met. إذن كتعوضهم لنا بثلاثة. it replaces the three of them. وهكذا نكون قد انتهينا من درس relative pronouns. والله يسر الأمور، والسلام عليكم ورحمة الله